من هالحالة كلياتها إلا هالناس اللي عم تلحقني بالحفلة، ونيجي نغني مع بعض، ننبسط مع بعض، ونسافر بلاد لنشوفهم ويشوفونا ونحضر ويحضروا الحفلة. فعم بحكي عن فشة قلب، إنه أنا دق خلقي من ربط موسيقتي والطاقة ومشاعري بيئة عم تنباع ترند. أنا ما لا لا ما بدي لا من صحافة ولا من إعلام يبيعوني ترند. أنا مني ترند، أنا حالة، أنا ببيع موسيقى وما ببيعها بالكيلو. أنا ما ببيع بطاطا وبندورة على قولة كايروكي، إنه يلا هالغنية بدي 700 مليون. لا، هي مش بالكيلو، هي في هالغنية الموسيقى بتحكي عن الخيانة، بتلمس 30 40 50 100 مليون اللي حاسين لهالحالة. لأنه أنا بدي ضل المس 200 مليون بحكي عن الرومانسية والحب، يلا نضل قاعدين لحتى نموت عم نغني الحب. أنا مالي هيك، أنا زلمة طلعت من الناس، بحب وقف آكل كفتة على طرف الطريق.